D'abord, غادي نشوفوا la partie 2 ديال هذا لو كور ديال exemple d'action mécanique وغادي نشوفوا un autre type de force غنشوفوا واحد النوع ديال لي فورس اللي ما عمركم شفتوه من قبل اللي هو لا فورس بريسونت باللغه العربيه هي القوه الضاغطه. غنحاول نشرح لك هاد لا بارتي وتفهمها ان شاء الله كوم يلفو وتجاوب على التمارين ديالها. غير ما تنساش دير لايك وتبارطاجي هذا الفيديو مع الاصدقاء ديالك. دونك تبع معايا شنو كنقصدوا بهاد لا فورس بريسونت. سي اون فورس دو كونتاكت ريبارتي، هي واحد القوه ديال التماس موزع، يعني كتتم بالتماس وموزع ماشي لوكاليزي ماشي دونك ريبارتي exercé par un solide. قلنا ديما باش تكون عندنا فورس ولا اكسيون خص يكون عندنا لاكتور وخص يكون عندنا الغوسيفور. شكون هو اللي كيدير لنا لاكسيون ولا لا فورس؟ ان سوليد ولا ان فلويد، يعني كيكون عندنا جسم صلب ولا مائع. يا اما كيكون عندنا ان سوليد ولا ان فلويد، كيكون هو لاكتور هو المؤثر. ملي كنقولوا فلويد مائع يقدر يكون جسم صلب ولا غاز. لي فلويد الموائع هما دوك الاجسام القابله للجريان بحال الماء بحال الغازات الى غير ذلك كتدفق الى غير ذلك. سور لا سيرفاس دان اوبجي، داك القوه اللي كيطبقها ليكيد ولا سوليد ولا غاز على واحد لا سيرفاس على واحد المساحه ديال واحد الشيء معين. هذه القوه هذه بالضبط كتسمى لا فورس بريسونت. وباش تفهمها مزيان عطيتك واحد ليكزومبل هنا. نو افون اون بوتاي قاروره غومبلي دو مملوءه بالماء. هاد الجنبات ديالها كيتسموا لي باغوا. باش عامره هادي عامره نورمالمون بالماء. الوغ اون فا بيرسي هاد الباغوا، غادي نثقبوا القرعه من واحد الجهه داكوغ. وغادي نشوفوا شنو غادي يوقع. شنو غادي يوقع في نظركم؟ غنلاحظوا بان هاد الماء اللي كاين هنايا اللي ا لانتيريور غادي يخرج ليكستيريور، غيخرج في هاد لو سونس هذا داكوغ. دونك شنو غيوقع؟ يوقع عندنا ان جي تدفق ماشي جات، ان جي دو تدفق ديال الماء. علاش لا كيسيون علاش الماء تدفق بهذا الشكل هذا؟ اون فوا درنا لو تخونو وما بقاش، حتى لا درنا واحد لو تخونه حتى هو غيخرج الماء. يعني علاش؟ حيت هذا الماء هذا اللي هو ان فلويد، هذا لو ليكيد اللي هو لو لي ان فلويد اكزيرس كيطبق لينا واحد لي فورس على هاد الباغوا على هاد لوبجي على هاد لا سيرفاس هادي كامله. باش شنو لا سيرفاس اللي كيطبق فيها هاد القوه هادي؟ هي هاد لا سيرفاس هادي. دونك هاد لا سيرفاس هادي الماء كيطبق واحد لي فورس. باش كشفنا عليهم حنا غير بهاد التجربه هادي ديال ان درنا واحد لو تخو هنايا لاحظنا بان الماء دغيا خرج. دونك ديجا الماء كيطبق واحد لا فورس لداخل سميتها لا فورس بريسونت. حتى في هاد الجنبات هادو راه الماء كيطبق دي فورس بريسونت سور لا باغوا دو لا بوتاي. هاد لا فورس هادي سميناها لا فورس بريسونت. ومادام هي اون فورس شنو غيكون عندها؟ يكون عندها 4 كاركتيرستيك بحال خوتها. دونك لي كاركتيرستيك ديال هاد لا فورس بريسونت يعني راه باينين. لو بوين دابليكاسيون النقطه ديال التاثير. النقطه ديال التاثير حنا نورمالمون قلنا كاينه واحد القوه اللي كيطبقها الماء اللي هو فلويد على هاد لا سيرفاس دو لوبجي. حنا كناخذوا لو سونتر دو لا سيرفاس دو كونتاكت. دونك عندنا لا سيرفاس هادي ناخذوا مثلا لو ميليو نرسموا هاد القوه هادي. ديريكسيون كيفاش غادي نرسمها؟ واش عموديه ولا افقيه ولا دا؟ بيربونديكولير ا لا سيرفاس دو كونتاكت. عموديه يعني اف. ملي غنبغي نرسمها هنا القوه ملي غنبغي نرسمها غنرسمها بهذا الشكل هذا، نرسمها هكا يعني غتكون عموديه. هذه هي القوه ديالنا دو سوليد او فلويد فيغ لوبجي. لو سونس هو من هذا السوليد اللي عندنا هنا او لا الفلويد يعني ماء ليكيد ولا غاز فيغ لوبجي نحو داك الشيء اللي عندنا. الشيء عندنا هنا والاخر عندنا هنا. دونك لو سونس ديالها غيكون بحال هكا مزيان. لانتونسيتي الشده ديال هذه القوه هذه اللي ديال لا فورس بريسونت ديبون دو لا بريسيون. كتعتمد على جوج ديال المقادير. لا بريسيون على حساب الضغط اي دو لا سيرفاس دو كونتاكت. على حساب هاد لا سيرفاس هذه شحال المساحه ديال داك شحال بالضبط، واش مساحه كبيره ولا صغيره، ولا بريسيون ديال هذا لو غاز ولا ليكيد. يعني كل ما كانوا كبار صغار الى غير ذلك هاد لانتونسيتي دو لا فورس بريسونت فاري selon هاد لي دو لا بريسيون اي لا سيرفاس دو كونتاكت. دونك هنا شفنا واحد نوسيون ديال لا بريسيون مهم عندنا في التعريف. دونك عندها علاقه بهذا الشيء اللي كنقراو دابا. دونك غادي نحاولوا نشرحوا شنو هي لا بريسيون. دونك لا بريسيون خصني نعرف بان الرمز ديالها هو بي، كنرمزوا ليها بي. كاينه واحد القاعده
كتجمع لا بريسيون مع لا فورس بريسونت اللي كنهضروا عليها حنا اف. باش كنرمزوا حنا لهاد لا فورس بريسونت راه كنرمزوا لها باف افيك فيكتور، مي لانتونسيتي ديالها كنرمزوا لها باف سون فيكتور. دونك القيمه ديالها كتكون بالنيوتن. دونك كاينه واحد لا ريغل كتقول لنا بان لا بريسيون est égal à F la force pressante داك القوة الضاغطة مقسومة على لا سيرفاس. دونك هذه هي العلاقة اللي خصني نحفظ في هذا الجزء. داكوغ. دونك هنا خصني نعرف بأن بي سي لا بريسيون والوحدة العالمية ديالها هي الباسكال، والباسكال كنرمزو له بي. دونك هذه هي باسكال هو الوحدة العالمية ديال لا بريسيون كنرمزو له بي ا. اف نورمالمون سي اون فورس يعني الانتنسيتي ديالها غتكون بالنيوتن، وبالنسبه لاس سي اون سيرفاس الوحده العالميه ديال لا سيرفاس اتونسيون ماشي سنتيمتر كاري متر او كاري. وانتم في التمرين كيعطيكم مليمتر او كاري سنتيمتر او كاري، هادشي غنشوفوا في لي زيكزيرسيس خصكم تعرفوا تحولوهم اكسيتيرا. هنا نقدروا نستنتجوا واحد العلاقه ثانيه اللي هي الا بغيت نحسب انا لا فورس، الا بغيت نحسب هذيك لا فورس اف حسب هذه العلاقه هذه غنحول اس للطرف الاخر لا سيرفاس. دونك كتساوي اف ايت ايكالا بي فوا اس. كنضربوا لا بريسيون فاش في لا سيرفاس اللي عندنا لا سيرفاس دو كونتاكت. دونك هذه هي الطريقه باش كنحسبوا اف، واف كتكون بالنيوتن. باش كنحسبوا اولا باش كنعبروا هاد لا بريسيون سي اون غروندور فيزيك حتى هي كنقيسوها بواحد الجهاز سميتو المانومتر. دونك كنستعملوا واحد لاباراي دو ميزور بور ميزوري لا فالور دو لا بريسيون. هاد لا بريسيون قلنا الوحده العالميه ديالها في النظام العالمي الوحدات هي الباسكال. عندها دوطخ اونيتي كنستعملوهم تما، كاين الهيكتو باسكال كنرمزوا له ب اش بي ا بار، وكاين لاتموسفير ا تي ام، وكاين سنتيمتر دو ميركور. عطيتكم هاد الطابلو هذا غينفعكم في هاد الجوج هادو في الهيكتو باسكال وفي البار. داكوغ كنديروا باسكال كنخليو خانه الهيكتو باسكال جوج خانات في البار. دونك نقدروا نقولوا الهيكتو باسكال والبار هما باغمي لي مولتيبل ديال باسكال. داكوغ شحال كيساوي واحد هيكتو باسكال باش ما تجيكش انت تبقى تحفظ هادشي راه كيساوي دونك 1 هيكتو باسكال ايت ايكالا 100 باسكال. هي هادي واحد 1 بار شحال كيساوي من باسكال. دونك شحال عندنا من زيرو هنا 5 زيرو دونك سي 100,000 باسكال. نقدروا نختصروها ونقولوا 10 على بويسونس دو 5 باسكال. بالنسبه الى عطاكم تحولوا ولا شي حاجه في ليكزيرسيس تقدروا تبقاو تستعملوا هذا الطابلو هذا. لاتموسفير كاينه واحد الوحده سميتها ا تي ام. واحد ا تي ام شحال كيساوي 101325 باسكال. نقدروا نختصروا هذه الكتابه هذه نديروا لها اكريتور سيانتيفيك هي 1 غنديباسي لا فيرغول من هنا حتى لهنا وعندنا 5 د الارقام دونك كتكون 10 اس 5 دونك 1,013 فوا 10 على بويسونس 5 باسكال. كاينه واحد الوحده قليل فاش كنستعملوها ولا نادرا فاش كنستعملوها سنتيمتر دو ميركور، بحيث ان نورمالمون 76 سنتيمتر اش جي اللي هي سنتيمتر اش جي هي سنتيمتر دو ميركور est égal à 101,325 باسكال اللي كتساوي حتى هي 1 اتموسفير. راه ديجا قلنا هادو متساويين دونك حتى هادو راه يكونوا متساويين. كاينه واحد لا نوسيون اللي خصنا نميزو على لا بريسيون العاديه اللي هي لا بريسيون اتموسفيريك اللي كتعلق بالاتموسفير يعني بالجو كامل. سي لا بريسيون دو لير هو الضغط اللي كيطبقوا الهواء نورمالمون اكستيريور الهواء اللي على برا اللي هو هذا كي نو زونتور اللي كيحيط بينا سور لي كور على اي جسم. دابا اي جسم كاين هنايا راه الهواء الخارجي اللي كيحيط بينا كيطبق واحد لا بريسيون، ولا بريسيون كتسمى لا بريسيون ديال لاتموسفير يعني سي اون بريسيون اتموسفيريك. سا فالور على سيرفاس دو لا تير مادام حنا كنعيشوا في لا بلانيت دو لا تير دونك شحال هي القيمه ديال الضغط الجوي فوق سطح الارض. دونك بي اتموسفيريك ايت ايكالا 1 ا تي ام فوالا من الوحده ديال لا بريسيون اللي كتساوي 101,325 باسكال. هذه على سطح الارض هذه القيمه هذه. اي اون ميزور لا بريسيون اتموسفيريك ا ليد دان اباراي كنقيسوا لا بريسيون اتموسفيريك ماشي بالمانومتر. هذا المانومتر كنعبروا به لا بريسيون مي لا بريسيون اتموسفيريك كنستعملوا ان اوتر اباراي دو ميزور اللي هو لو بارومتر. وهكا غادي نكونوا سالينا هاد البارتي الثانيه وغادي نكونوا سالينا لو كور ديال اكزامبل داكسيون ميكانيك
عامه. كنتمنى الشرح يكون نال الاعجاب ديالكم. بالنسبه للناس اللي اول مره كيدخلوا لاشين كنتمناهم يتابوناو ويبارطاجيو الفيديو مع الاصدقاء ديالكم. تهلاو في راسكم بزاف. السلام عليكم.